عدنا والعود أحمد، وبعد غياب طويل رجعنا لكم بوصفة معروفة متداولة على الآخر، ال crêpes salées على طريقة مطبخ أم أيمن. الحكاية الكل شنو نستحقوا: عظمتين، 700 ملي لتر حليب على حرارة الغرفة، نخلطوهم بالباهي بالباهي بالركاض اليدوي، بالركاض العادي كيما قاعدين تروا معايا، لين تحصلوا على مزيج متجانس، معناها العظام والحليب يبدو سائل واحد. كيما قاعدين تشوفوا. بعد ليك نحطوا مغرفتين ونص سكر، مغرفة متاع قهوة، مغرفتين، ونحطوا مع بعضنا juste مغرفتين مزهر. وماذا بينا طبيعي، معناها نبعدوا على الاصطناعي، ونص مغرفة ملح، أقل حتى من نص مغرفة، معناها أقل من نص مغرفة بشوي. نخلطوهم مع بعضهم الكليكة، وبعد ليك ننتقلوا للفرينة. الحقيقة الفرينة ما وزنتش، حطيت معناها بالعين. لازم texture متاع الكريب ما تكونش هكا الجارية برشا برشا، وما تكونش عاقدة، باش نستحصلوا على pâte كي تبدا ما تتحلش كي نجو نستعملوها معناها في الحشو والكليكة، ما تتقطعش وما تفسدلناش. معناها كيما قاعدين تارو لازم نخلطوا بالباهي بالباهي، هكا الكعابر متاع الفرينة يتنحوا. وكيما قلت لكم معناها بالعين، حسيتوها جارية زيدوا الفرينة. نحطوا 3 مغارف زيت زيتونة، المغرفة الأولى الثانية الثالثة، وهو وبعد ليك باش نستعملوا الركاض الكهربائي باش نتخلصوا نهائيا من الكعابر متاع الفرينة. كما قاعدين تشوفوا وريتوا ركزوا على ال texture متاع الكريب، ماهيش جارية وماهيش عاقدة، هذيك هي ال texture المثالية. ريتو كيفاش تهبط من المغرفة، هذيك هي ال texture المثالية باش تتحصل على pâte كيما في ال salon de thé، كيما ال crêperie بالضبط بالضبط. وديما كيما نقولوا حاجة الدار أبن برشا من حاجة البرة. ندهنوا القلاية متاعنا، لازم base لازم يكون تيفال، ندهنوه بشيتة معناها زيت زبدة أي حاجة، دهنة صغيرة، ونبدأ نحطو معناها نطيب على نحطو بغراف، كل كعبة كريب غراف صغير، نصبوها تطيب على جهة واحدة. بعد ليك نقلبو الليل تبدا معناها مش نحوها محروقة ومش نحوها بيضة كعبة الكريب. الحشو متاعنا باش نستعملو هريسة، موتزاريلا، تن، وجبن مصنوع في الدار يعوض معناها جبن المثلثات. كيما ترى معانا طبخة هريسة، شوية تن، شوية جبن، هذاك الدياري، وبعد ليك رشة خفيفة موتزاريلا باش تجينا حاجة مشخشخة وبنينة برشا، وبقدرة ربي جربوها باش تعجبكم. mix des goûts مش normal، معناها باش نأكد لكم باش يعجبكم. وبعد ليك بعد ما حضرنا les crêpes متاعنا وعملنا لهم الحشو، نسخنوهم شوية على القلاي باش الموتزاريلا تذوب زاده. وهذه هي النتيجة متاعنا، كريب بنينة على الاخر، وان شاء الله تعجبكم الوصفة متاعنا، وما تنسوش تدعمونا فضلا وليس امرا.